شوفي حظك في الفنيان. لا يا وخيتي، الحمد لله، شفت حظي وعرفته وراضيه فيه وسعيدة فيه. يلا. خلي الفال والبخت حق اللي يدورون ريل. إيه، وينه على ايدك؟ وانت بس عقب دارك مستعيله، كبرتي بس ماكو بعد ريل، خلاص شيبتي. غيره. بعدين يا وخيتي، الريل والحظ ما يبى الفنيان، يجيب رب العالمين سبحانه. صاجة. يعني شوية يعطينا امل، احنا مو خسرانين شيء. اي والله. سلي. بس لو دارت خالتي صالح اني سويت القهوة بنفسك راح تهاوشني. يبا ما عليك منها، ايش دراها خالتك الحين؟ يعني انت ما تدرين، الله هداك، انه مطبخ مباقر مخصوص لها، كلش ما حد يدخله، معلقه عليه يافطة ممنوع دخول لمن ليس له عمل. انت صاجة. يعني شلون ممنوع ندشها؟ لا ما تدشينه، لا ما يطلع لك مطبخ جديد عقب العرس ان شاء الله. ويه، الله يسمع منك. اه منش يا المدلقوقة.